إذن أعلن نادي ميلان تعيين لاعب الفريق السابق جينارو جاتوزو مدربا مؤقتا للفريق. ويأتي هذا القرار بعد إقالة المدرب إنزو مونتيلا من منصبه لسوء النتائج. لم يكن ميلان قادرا على تحمل المزيد من الخيبات، أو بالأحرى إدارته الجديدة التي لا تريد أن تفقه إلا لغة الانتصارات بعدما ضخته من أموال في خزينة النادي وبما ساهمت به من انتدابات كبيرة. تواصل التفريط في النقاط وضعف أداء الفريق أمران اعتمدت عليهما إدارة الميلان لتضع حدا للتعامل مع المدرب فيتشينزو مونتيلا معلنة إقالته. أرقام مونتيلا هذا الموسم مع الفريق اللومباردي متواضعة إلى حد كبير، حيث يحتل الفريق المركز السابع بعيدا عن نابولي المتصدر ب18 نقطة. ميلان فاز في 6 مواجهات لكنه خسر في 6 مماثلة، فيما تعادل في مباراتين، الأمر الذي لا يبشر بالخير لمستقبل الفريق الطامح إلى العودة إلى أجواء التتويجات المحلية والقارية ومعانقة الألقاب الغائبة عن خزائنه منذ مدة. وتولى مونتيلا الإشراف على ميلان في يونيو 2016، لكن الفريق لم يحقق تحت إشرافه النتائج المرجوة رغم تله إلى ثمن نهائي الدوري الأوروبي، إلا أن إدارة النادي أرادت فتح صفحة جديدة مع قلب الفريق النابض في عصره الذهبي جينارو جاتوزو. ميلان لم يفكر مرتين في أخذ هذا القرار، آملا في أن يستعيد رفاق بونوتشي هيبتهم وأن يتداركوا مشاكلهم قبل فوات الأوان. ومن المؤكد أن ميلان سيتغير مع جاتوزو الذي توج معه بالعديد من الألقاب المحلية والقارية، لكن بصفته مدربا الآن هل سيعيد جاتوزو للفريق اللومباردي إشعاعه السابق، أم أن الأمور ستختلف عليه في أول تجربة تدريبية؟